مهما خدتني المدن وخدتني ناس المدن، دايما صورتك في قلبي دليلي في المدن. اطوي المدن واجيكي عطشان لنور عينيكي، اطوي المدن واجيكي عطشان لنور عينيكي، وارمي روحي عليكي تطبطبي وتضمي. ما بحسش بالبرح ده الا في قلبك يا امي، وارمي روحي عليكي. بصوت حنون ومشاعر سيالة وكلمات مؤثرة ولحن هادئ، يؤدي المصري الراحل عماد عبد الحليم أغنيته الخالدة أنا مهما خدتني المدن. اسمه الحقيقي عماد الدين علي سليمان، شقيقه الملحن محمد علي سليمان والد المطربة أنغام، تبناه عبد الحليم حافظ ماديا وفنيا وحمله اسمه عماد عبد الحليم. كان ميالا إلى الأغنية الحزينة والكلمة الهادفة واللحن العذب، سطع نجمه مع أغنية أنا مهما خدتني المدن. تعود قصتها إلى علاقته بأمه التي كانت مريضة فتبرع لها بكليته وأراد تكريمها بأغنية تخلد حبه لها. بالتزامن مع ذلك كتب الشاعر المصري عبد الرحمن الأبنودي قصيدة لأمه فغناها عماد عبد الحليم بألحان جمال سلامة. كبرت وكل ما اكبر اكبر حبك في قلبي، كبرت وكل ما اكبر اكبر حبك في قلبي، اكبر اكبر وانا ليا غير وطني وانتي وربي. ولما اعود اليكي وابوس على ايديكي انسى المدن يا مايا في لمستك وعنيكي. رسخت الكلمات في وجدان الجماهير ورققت القلوب بحب كبير بين الولد وأمه يطوي الفراق ليعيد الابن إلى حضن عطوف. دليلي في المدن دايما صورتك في قلبي، دليلي في المدن.